بونسوار، رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو رح يكون مميز كتير. اليوم بدنا نعمل عطر بطريقة احترافية، خليكم معي وتابعوا الفيديو للأخير واتبعوا التعليمات والمقادير أهم شيء وركزوا كتير منيح. يلا خلينا نبلش. بس قبل ما بلش الفيديو بليز اللي ما عمل بعد سبسكرايب شو ناطرين؟ اعملوا سبسكرايب وشير ولايك، اهم شيء اللايك يا جماعه، اللايك يا صبايا. سبسكرايب وشير ولايك وتفعلوا الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. وهلا بدنا نشوف المكونات تبعيت عطرنا لليوم. عطر كتير بسيط مكون من 3 شغلات بس اساسيات. واول شيء انا بحاجه لكحول ابيض نقي تركيز 95. انتبهوا، ما بتحطوا 96 و90 و70، لا بدي 95. بدي كمان قنينة جليسرين بتجيبوها من الصيدلية، جليسرين طبي هو بيكون. والمكون الرئيسي اللي معنا مثل ما شايفين زيوتنا العطرية. هلا لاحكيكم شوي عن العطر ومكوناته. بيتألف العطر بشكل عام من 3 مكونات رئيسية. اول شيء العنصر الاول هو الزيت العطري اللي هو الاسانس او الاسنشال اويلز او الفراغرانس اويل، فيكم تستعملوه كمان. ثاني شيء العنصر الثاني هو مثبت العطر اللي هو كتير مهم، بثبت لنا عطوراتنا يعني. وثالث شيء اللي هو الكحول الطبي اكيد بنشتريه من الصيدليه، هو بيكون كحول الايثيلي اسمه، نقي 100% تركيز 95. هلا مكونات العطور بتختلف نسبها اكيد مع الزجاجه اللي بنحط فيها العطر. يعني نحن اذا بدنا نعمل زجاجه 100 ml تختلف النسب تبعيتها بين الزيت العطري والكحول والجليسرين عن اللي بتكون 50 ml ولا 20 ولا اي شيء. اوكي، اول شيء انا عندي قنينه مثل ما شفتوا كثير مهضومه كتير حلوة، شكل وردي من هون، هي ازاز اكيد، ركب عليها ستراس من هون، كتير حلوة. هيدي القنينة 20 ml، نحن عم نعمل لوصفة ونسب ل 20 ml قنينة. اول شي بدي اخد، لازم يكون عنا هيك شي صغير، هيدي اكيد هون ml بالملي يعني. بدي اخد 3 ملي من الكحول. بدنا نشوف 3 بس وين قبل، هي 3. اوكي، حطيت انا 3 ملي من الكحول. هلا بدنا نختار الزيوت العطريه. مثل ما شفتوا عندي كميه كتير كبيره من الزيوت العطريه، عن جد شي بيضيع، بس انا حابه اعمل خلطتي السحريه واللي ما في مثلها. بدي اعمل هيك، اخلط كذا شغله مع بعضها. هلا الزيوت العطريه نحن حطينا 3 ml من الكحول النقي الابيض تركيز 95. بدي احط عليهم 20 ml من الزيوت العطريه. اوكي، هلا اول شيء انا عندي الجاردينيا اللي بحبها كتير بحبها، بدي احط منها 10 ml، وال10 التانيين بدي وزعهم على زيوت تانية. رح نحط لكن جاردينيا. بدي احط، عم فتش على الباتشولي كتير حلوه، هيك بلزقوا مع بعضهم. هيدي كرز، صندل ما بدي، بحس الصندل بيلبق للعطور الرجاليه اكثر. لافندر حلوه، بابل لا، فانيلا، وهيدي الباتشولي، وهون بدي اختار شيء كتير في اشياء عن جد، واللي لا. اوكي، لك هلا حط 5 انواع زيوت عطريه. هلا اول شيء بدي احط الجاردينيا اللي هو بدها تكون نسبته اكثر من الزيوت الثانيه. الجاردينيا ما بتتخيلوا ريحه الجاردينيا قد ايه حلوه، لازم تكون عندكم هيدي موجوده، تاخذ العقل.
بدي احط مثل ما قلت 10 ml. حطينا 10 جاردينيا، اكيد بدنا نضيفهم فوق الكحول، هاي 10. وهلا بدي احط 10 مشكل. رح نحط اول شي اللافندر، بدي احط الفانيلا. الفانيلا كتير حلوة ريحتها كمان، ما عم تنفتح، حنقطها. اوكي قد صرنا هلا؟ لا بعد بدنا. بدي احط الباتشولي. الباتشولي كتير حلوة كمان. وهيدي الليلا. وسخنا الشرشف بس ماشي الحال، بينغسل. رح نشوف قد ايه صاروا. بس بعد بدنا شوي نحط فانيلا، نرجع منزيدهم شوي شوي من كل شي. بس لازم ننتبه مشان ما نكتر اكتر. بعتقد هلا صاروا 10. هلا صاروا 10، ما بعرف اذا مبينين عليكم. خلينا نرتب شوي وبرجع. اوكي، وحنحط ال10 التانيين مثل ما شفتوا خلطنا كذا نوع فوق الجاردينيا. هلا بدنا نضلنا نحركهم، او فيكم انتم تحطوهم بالزازه تبعيتكم او بقنينه العطر، وبدكم ترجوهم لمده دقيقه. يعني انا هلا بدي ضلني حركهم هيك لمده دقيقه بالضبط. يلا هلا برجع لكم. هلا انا حركتهم كثير منيح لمده دقيقه، ومثل ما قلت لكم فيكم تحطوهم دغري بالقنينه وتحطوا او ترجوا القنينه لمده دقيقه بالضبط. هلا اخر مرحله بدنا نحط الجليسرين. بدي احط من الجليسرين 1 ml فقط بس، يعني اوكي. يلا عم حطها بس. هيدا الجليسرين بثبت لي العطر، هو بيكون ليكو جامد شويه. اوكي رح نحط 1 ml بس. شو حنرجع نعمل بعد ما حطينا الجليسرين؟ بدنا نرجع نعمل نفس الخطوه. اوكي نرجع نرج العبوه او نحركهم لمده دقيقه بالضبط. يلا هلا برجع لكم. وهلا من بعد ما دمجتهم انا دقيقه بالضبط، عيرت اكيد. ليكوا كيف صاروا كتير نقي العطر تبعنا، كل شيء اندمج مع بعضه بشكل حلو يعني. هلا صار وقت نضيفهم للعبوه او القنينه اللي عنا. هلا بحطهم بهيدي القنينه المميزه كتير حلوه، تجي هيك وبدنا نحطهم فيها. وبهيك بكون عطرنا صار جاهز. مثل ما شفتوا لون العطر شحلو عن جد، كأنكم شاريينها من برا. ما بتتخيلوا الريحة قديه بتاخد العقل عن جد من دون مبالغة. كتير كتير حلو. قديه حلو نعمل هالشغلات بالبيت عن جد. انا بس تعلمت هالشغلات من هلا ورايح خلص ما بقى بدي اجيب شي من برا، انا بصنع العطور تبعولي لحالي.
هلا بالنسبه للعطور نحن رح نتعلمهم بكذا طريقه. اكيد رح نتعلم هيدي القنينه ل 20 ml. اوكي، المقادير هيدي لقنينه 20 ml، رح نتعلم لل 50 حتى لل 100 ml كمان. بس انا بلاقي انه ال 20 ml كثير حلوه القياس تبعها. يعني هلا اذا بدكم تسوقوا فيكم تعملوا من 12 ml 20 ml حسب، يعني فيكم تعملون قنانه كثير صغار حلوين كمان بيطلعوا، واللي بتحب كمان فيها تعمل قنينه 100 ml. هيدا العطور هيدول بيتسوقوا اكيد وما بدهم ماده حافظه، يعني طبيعيين، وبس كثير مبسوطه فيها. هلا في شغله رئيسيه كثير، بعد ما خلصنا عطرنا نحن وانبسطنا فيه اوكي وكذا، ما فينا نستعمله دغري. هيدا العطر لازم ينحط يومين كاملين بالبراد. اوكي، ايه بالبراد، ما تستغربوا. بينحط بالبراد يومين كاملين، بعدين بترجعوا بتشيلوها من البراد، ما بتستعملوها اكيد، بترجعوا بتلفوها بفوطه سوداء وبتحطوها بمكان مظلم، يعني ما يفتلوا ضوء ولا شمس ولا هواء ولا اي شيء. بتخلوها لمده اسبوع كامل بالخزانه مضبوبه، وبعدين بتطلعوها وبتصير صالحه للاستخدام. ليه بنعمل هالطريقه؟ اول شيء لما تقعد بالبراد بيتركز العطر مع الجليسرين مع كل شيء حطيناه. ثاني شيء لما حطيناها بالخزانه كمان بيثبت العطر اكثر. اوكي، وهيك بيكون عندكم عطر بطريقه احترافيه كثير، فيكم تسوقوه عن جد والزباين كثير رح ينبسطوا منكم. وهيدا الشكل النهائي للعطر، مثل ما شايفين طلع كثير مميز وحلو، بتمنى تجربوه. لهون بكون خلص الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. واذا حبيتوا الشغل بليز ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وشير ليوصلكم كل شيء جديد. ميرسي.